مرحبا ويسعد أوقاتكم صديقاتي وأصدقائي. زي ما وعدتكم إنه نبدأ بحلقات ومواضيع نوعية في القناة. اليوم رح أبدأ في أولى حلقاتنا الأسبوعية من برنامجنا مع دارين. اليوم رح أحكي عن إشي كتير مهم، عن إشي اللي بخطر في بال كل واحد ووحدة فينا، الإشي اللي كل حدا فينا بحاجة إله وما بيقدر يستغني عنه. صديقاتي وأصدقائي، مين فينا ما استعملش عبارة أنا حرة، أنا حر؟ مين فينا ما سألش حاله في يوم من الأيام شو معنى الحرية؟ عشان هيك الموضوع اللي اخترت أحكي عنه اليوم هو الحرية. رح أحكي عن الحرية ومفهومها من خلال تجربتي الخاصة. الحرية كلمة صغيرة لكن معناها كبير، وهي فطرة بشرية ورغبة لكل المخلوقات إنهم يملكوها، ومش بس الإنسان. الحرية هي غاية جميع المخلوقات على الكرة الأرضية للحصول عليها، سواء كان الإنسان أو الحيوان وحتى النبات. من اللحظة اللي وصلت فيها على السويد بلشت أحس بالحرية ومعانيها الحقيقية اللي كنت أفتقدها للأسف في فلسطين. الشيء اللي خلاني اليوم أحكي عن الحرية هو أولاً إني كنت أسيرة سياسية وخضت معركة طويلة ضد الاحتلال من أجل حرية التعبير والكلمة والشعر، ومرقت بتجربة الاعتقال والسجن بنفسي فقط من أجل أن أحافظ على حقي في الكتابة بحرية. إني عشت بسجن فقط لأني كتبت قصيدة، هذا إحساس جدا صعب، لكن بعد ما طلعت من السجن والاعتقال بدأ إحساسي وإدراكي للحرية يكبر ويكبر. وقتها حسيت إنه السجن الفعلي والزنزانة المظلمة هم طريقي للحرية، لأنه كتير أشياء مرقتها بالسجن كنت أحس فيها إنه أنا حرة أكثر من أي وقت مرقته بحياتي، بس لأني كسرت حاجز الخوف. بدأ شعوري بالحرية من اللحظة اللي بلشت فيها أكسر القيود اللي بتحيطني، وأول قيد كسرته كان الخوف. وقتها صرت أطلع على السجن بطريقة إيجابية وأعتبره إنه مجرد باب دخلته فقط عشان ألاقي مفتاح الحرية. بإحساسي بالحرية وإيماني بقدراتي وحقي وقدرتي على الانتصار، صار السجان اللي بقفل علي باب الزنزانة هو السجين وأنا الحرة. وهيك صار السجن أكثر مكان علمني شو هي الحرية، وأكثر حافز إلي إني أتعب وأضحي 3 سنوات من عمري فقط عشان أحصل على حريتي. وطبعاً كل شخص فينا بيعيش بسجن معين وبده يتحرر منه، ومش شرط يكون سجن فعلي أو اعتقال. لهيك ما تضيعوا وقتكم بشعور الخوف من التحدي وتدفنوا نفسكم بالتردد من دخول المعركة. بلشوا من هاي اللحظة واكتشفوا معاني الحرية اللي محفورة على جدران السجن اللي عايشين فيه، لأنه الحرية أصدقائي وصديقاتي تستحق منكم التضحية. أكيد رح تشلحي الحجاب، أكيد رح يصير عندك بوي فريند، أكيد أنت بالسويد وبعدك لابسي الحجاب 5 شهور بالسويد وعايشة لحالك بالبيت. معقول لحد إسا فيش عندك بوي فريند؟ معقول أنت بالسويد وبتصلي؟ بس ستوب. هاي الأسئلة كانت السبب الثاني اللي خلاني أختار الحديث عن الحرية. مثل هيك أسئلة سمعتها من كتير أشخاص بعد وصولي للسويد، وتكررت على مسامعي أكثر من مرة، وكل مرة كنت أسأل فيها هيك أسئلة كنت أحس بشعور كتير غريب ومزعج، وبنفس الوقت أحس بغضب كبير. إحساس الغضب اللي كنت أعيشه بهاي اللحظة مش من الأسئلة نفسها، لكن من عدم إدراك مفهوم الحرية من بعض هدول الأشخاص، وربطها فقط بشيء واحد ووحيد: الحجاب، الجنس واللباس والعلاقات الاجتماعية. من المهم هون إني أوضح إنه لبس الحجاب أو عدمه بالنسبة إلي هو اختيار وقرار شخصي وحرية فردية، ونفس الأمر بالنسبة للصداقات والجنس والعلاقات الاجتماعية وما إلى ذلك. يعني مثلا لما أنا بلبس الحجاب ما بسبب أي مشكلة لأي إنسان آخر بعيش معي أو حتى بمشي معي بالشارع. ومن هون بقدر أحكي قديش مقولة تنتهي حريتي عندما تبدأ حرية الآخرين تختصر كتير أشياء مهمة لمفهوم الحرية. لهيك ربط الحرية فقط بخلع الحجاب وتغيير نمط اللباس والحياة برأيي هو مفهوم جدا سطحي لمعنى الحرية، ويعتبر فقط حرية فردية وبعيد كل البعد عن مفهوم الحرية الشاملة أو المطلق. مثلا
صحيح إنه المرأة اللي تم غصبها على لبس الحجاب وقامت بخلعه، فهي من حقها أن تعتبر خلعها للحجاب هو تحرر، كونها كانت ترى بالحجاب هذا سجن يقيدها بسبب إنها ما لبسته بإرادتها. لكن لا يمكن أن نحصر مفهوم الحرية بلبس الحجاب أو خلعه، لا يمكن أن نفكر بهاي الطريقة. وعن نفسي، وطالما أني اخترت لبس الحجاب بنفسي وما حد أجبرني عليه، يصبح موضوع ربط حرية المرأة العربية المسلمة فقط بالحجاب حقيقة تعريف جدا جدا سطحي. من هون بنقدر نعرف الفرق ما بين الحرية الفردية والحرية أو مفهوم الحرية الشامل. وحتى لا يفهم قصدي خطأ، طبعا أنا ضد إجبار المرأة أو الفتاة على لبس الحجاب أو أي شيء آخر، مش بس الحجاب حقيقة، ولكن ربط الحرية فقط بهذا المعنى هو جدا سطحي بالنسبة إلي، وهذا الإشي اللي كنت بدي أوضحه. طيب، شو هي الحرية اللي أنا بعيشها اليوم في السويد وما حدا سألني عنها وما حدا حتى فكر إنه أو اهتم إنه يسألني عنها؟ 5 شهور أنا بالسويد اليوم، وكل مرة مشيت فيها بالشارع حسيت بمعنى الحرية حقيقة. تعرفوا ليش؟ بس لأني ما سمعت من أي حدا أي كلمة بتحمل معنى عنصري تجاهي، لأني ما شفت نظرة إني إنسانة غريبة، لأني حقيقة ما شفت نظرة غريبة بتتوجه لي رغم إني غريبة عن البلد وجديدة ولابسة حجاب مثلا. بينما في فلسطين أغلب الأماكن المختلطة بالذات بسبب الاحتلال واللي كنت أمشي فيها مثل يافا، حيفا، عكا أو حتى الناصري تعرضت فيها لمظاهر العنصرية. تعرضت لنظرات استعلاء واشمئزاز من قبل متطرفين يهود، تعرضت لشتائم عنصرية وبصقات وإهانات في الشارع، ووصلت لحد محاولات الاعتداء الجسدي والقتل والضرب فقط لأني فلسطينية وعربية. أصدقائي، تعرفوا بدي أحكي لكم شيء. أول مكان زرته في السويد كان بأول تجول لإلي مشيا على الأقدام لوحدي كان هو الجامعة. في هذا اليوم اللي دخلت فيه الجامعة ولقيتها مفتوحة من كل النواحي وبدون وجود حارس على الباب ومن غير بوابة حديدية، استغربت كتير صراحة. كان المشهد بالنسبة إلي إنه أدخل وأطلع وأتجول بين أقسام الجامعة بحرية تامة ومن غير وجود أي حارس ماسك سلاحه على المدخل ويسألني وين رايحة ولا شو فايتة على الجامعة. هو إحساس كتير حلو بالحرية، أول مرة بحياتي بحسه، إنه الجامعة تكون مفتوحة من كل الجهات ومش مضطرة إني أدخل من جسر تفتيش وباب حديدي كأني فايتة على سجن. هي الحرية إني أدخل على مجمع تجاري عادي عشان أشتري شوية أغراض من غير ما أمرق تفتيش وأسئلة، وإنه الحارس اللي واقف على الباب مسلح بطلب مني بطاقتي الشخصية، وأحياناً بمنعني إني أدخل أو باخد حقيبتي وبنبشها وبفتشها. هو إحساس كتير كتير حلو بالحرية. طبعاً مفهوم إنه الحياة بفلسطين من خلال هاي المشاهد البسيطة هي حياة بحكم عسكري اللي بتخلو من مشاهد الحرية، ولازم نعرف إنه إدخال الحراس والأمن والشرطة والجيش بكل أو حتى بأبسط تفاصيل حياتنا هو حكم عسكري وقتل لأهم عنصر من عناصر الحرية. وطبعاً ما بدنا نفكر عن السبب اللي بيخلي الاحتلال يقوم بوضع الأمن بكل مكان، أكيد لأنه كيان معتدي على حق وحياة وأرض الإنسان الفلسطيني، والمعتدي على حق الآخرين وحرية الآخرين عادة بخاف من كل شيء وبحول طريقة العيش بهذا المكان لحياة عسكرية.
مش بس هيك، حتى في الجامعات والتعليم الأكاديمي بنلاحظ إنه المحاضرين والطلاب غالبية حكيهم ونقاشاتهم وحتى أمثلتهم بالتعليم فقط عن جيش الاحتلال ومغامراتهم فيه. وهذا طبعا كيف هم بيسموه، لكن هي بالحقيقة جرائمهم بحق الإنسان الفلسطيني. مغامراتهم هي عبارة عن جرائمهم بحق الإنسان الفلسطيني. أما عن مشهد سماح الطلاب والجنود بالدخول للجامعة والحرم الجامعي بالسلاح والزي العسكري فحدث بلا حرج، لأنه هذا المشهد بحد ذاته هو مشهد إبراز الاحتلال والقوة وقتل الحرية في فلسطين. هاي كلها مظاهر تقتل معنى الحرية، وبتبين قديش الاستبداد والقوة وحكم العسكر اللي احنا عايشينه بفلسطين مسيطر على كل تفاصيل حياتنا، واللي هي تعتبر يمكن تفاصيل جدا بسيطة وتافهة بالنسبة للمجتمعات الأخرى. كل هاي المشاهد اللي بتقتل مفهوم الحرية مش موجودة هون بالسويد، ومش عم بعيشها بالسويد. إني أفوت وأطلع على الأماكن من غير أي سؤال عن لوني وشكلي ولغتي واسمي، وأحس إني إنسانة زي أي إنسان، هي الحرية. الحرية إني أحس إني إنسانة، وإنه يتم معاملتي كإنسانة مثل باقي البشر اللي ماشيين حدي. الحرية إني أحس بالأمان، إني أمشي من غير ما أخاف من أي كلمة تجرحني بالشارع، أو بزقة تيجي فجأة بوجهي بس لأني عربية. الحرية لما أوصل المطار يتم معاملتي كإنسانة مش كمجرمة فقط لأني خلقت وبحكي لغة عربية. الحرية لما أدخل محطة القطار وما أكون مضطرة أشرح لوين رايحة ولا شو رايحة ووينتا بدي أرجع وشو بدي أعمل بسفريتي للحارس اللي ماسك سلاحه قدامي. الحرية هي برأيي تخلصي من كل الضغوطات السلبية اللي انفرضت علي من قبل الاحتلال والآخرين. الحرية تبدأ من الشعور والإحساس إني فعلا أنا حرة، وهذا الشعور بيظهر من خلال أعمالي وتطور شخصيتي وحياتي على كل الأصعدة، سواء الاجتماعية، السياسية، الثقافية والاقتصادية. الحرية إني أقدر أمارس حياتي العملية من غير اضطهاد، وإني أخذ حقوقي كاملة وما يتم معاملتي كمواطنة بلا درجة فقط لأني فلسطينية. وتذكروا دايما إنه سر الوصول إلى الحرية هو كسر حاجز الخوف من أي شيء. وطول ما أنت وأنت على حق ما تخاف وما تخافي من الدخول بأي معركة في سبيل نيل حريتك أو حريتك، لأن الحرية تستحق منك ومنك التضحية. وأخيرا بتمنى لكل إنسان عم بيشوف الفيديو يعيش حياته بحرية تامة من غير قيود وسجون، وبالمقابل يحترم حرية الآخرين ونضالهم من أجل الحرية. وأكيد ما بنسى دعائي لأسرانا وأسيراتنا في سجون الاحتلال بالحرية القريبة إن شاء الله، لأنهم أهم بقعة على هذه الكرة الأرضية يجب تحريرها. وفي النهاية بحكي لكم شكراً للاستماع والمشاهدة، ويا ريت إذا عجبتكم الحلقة تدعموني باللايك والاشتراك بالقناة. ومهم كتير إذا عجبتكم القناة والحلقة كمان، أو حابين تفيدوا غيركم، اعملوا شير وابعتوها لأصدقائكم وصديقاتكم. هذا الاشي كتير بيسعدني، وأكيد بسعد جداً إنكم تتركوا لي بالردود والتعليقات رأيكم بالحلقة وتحكوا لي عن الحرية اللي بتطمحوا توصلوا لها انتو. وأكيد بستنى اقتراحاتكم لكل موضوع بتحبوا نحكي فيه في الحلقات الجاية. دعمكم هو استمراري دائما وأبدا. وفصل الكلام مع الشعر وبعض الأبيات اللي كتبتها في زنزانة السجن. قيد هو السجن لا مفتاح للأقفال، حريتي أن أغني اللحن، أن أكتب الأشعار، مهمتي في السجن أن أصنع المفتاح. قيد هو السجن لا تفتح الأبواب، لكنني أستطيع الهروب إلى نفسي، أجل أستطيع الفرار. حريتي أن أكون أنا ما أردت أن أكون. وبختم ببيتين الشعر هدول وبقول: إن قيدت
إن قيدت تلك السلاسل معصمي لن يسجنوا حس الحياة ونبضها. حريتي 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 لن يقتلوا في الشعور بحسها. شكرا لكم وسلامات للجميع. إلى اللقاء. دارين.